السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنفهموا فيه اشنو كيعني ليغيتاج بالنسبه لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك ليغيتاج هو واحد من الاسس اللي تبنات عليها هاد لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، وعنده دور كبير. غادي نشوفوا من بعد لي زافونتاج ديالو. دابا نشوفوا اشنو هو. دونك ليغيتاج هو واحد لا ريلاسيون اللي كتكون ما بين جوج ديال لي كلاس فاش تيتحقق لو فيرب اتر اولا فاش غتحقق لكم بحال هاد الجمله غتعرفوا بان عندنا ليغيتاج. دونك فاش تنقولوا اكس، قلنا اكس و ايغريك هما دي كلاس يكونوا سميتهم اللي بغاو. حنا هنا كنخدموا بصفه عامه باش غنقولوا بان اكس ايتا ولا ايتون ايغريك، فديك الساعه تنقولوا بان عندنا ليغيتاج. اكس ايتا ايغريك مثلا غنقولوا ستاجير est une personne، ولا غنقولوا livre est une œuvre، ولا غادي نقولوا مثلا salle de TP est une salle. بحال هكا، يعني بحال كنقولوا واحد النوع، واحد لا كلاس اي تتنتمي لواحد الفئه اخرى، هي نوع مخصص من واحد الفئه اخرى. فاحنا هنا كنكونوا كندويو على الكونسيبت ديال ليغيتاج، وكتكون هذيك الفئه الكبيره، الفئه العامه، هي لا كلاس اللي كتسمى لا كلاس مير، او لا كتسمى لا كلاس بارونت ولا كلاس دو باز. عندها نفس، يعني هذا الاسم كيعني نفس الحاجه، هي لا كلاس مير. والاكس كتكون هي اللي كتسمى لا كلاس في او لا كلاس ديريفي. اوكي، دونك بالنسبه للرسم ديالو كنرسمو بحال هكذا. تيكون عندي الكلاس الاولى مثلا يغريك، الكلاس كنرسموها بحال هكا. كتكون عندنا واحد لا كلاس اكس. الا بغينا نقولوا اكس راها اون في دو ايغريك، يعني اكس اي تا إيكغيك راه كترسم بحال هكا. هذا هو الرمز ديال ليغيتاج. وهنا كنعنيو بان حنايا هادو اللي كيكونوا تحت من الفلاش، يعني كاين الفلاش عندها السهم ديالها دائما في اتجاه لا كلاس مير، يعني لا كلاس العامه. والجهه الاخرى كيكونوا فيها لي كلاس في اولا لي كلاس الخاصين، النوع الخاص. هذا هو النوع العام اولا لا كلاس مير، وهذا هو النوع الخاص اولا لا كلاس في. دونك تو سامبلومون حنايا يا اما كيعطيوها لينا في ليكزامان مكتوبه كيقولوا لك لا كلاس اكس هيريت دو لا كلاس ايغريك، ولا تيقولوا لك بان اكس ايتا ايغريك، يعني كيستخدموا لو فيرب اتر. او كاينه طريقه واحده اخرى اللي تيقولوا لك مثلا هذه راه عندها لي زاتريبيو ا بي سي، وكيجي هنا وتيقول لك راه اكس حتى هي عندها لي زاتريبيو ا بي سي وزيد عليها شي حاجه اخرى، وما مختلفاش على هاد الايغريك في شي حاجه، يعني عندها كلشي داكشي اللي عند الايغريك وغتزيد عليها حوايج اخرى. فكتفهم بان اكس هي اصلا راها بحال ايغريك وكيتزاد امور واحده اخرى، يعني الاكس راها في ديال ايغريك. غنشوفوا ان شاء الله هادشي من بعد في التمارين. فالمهم الا كان عندي ليغيتاج وفهمت اولا اكتشفت ان عندي ليغيتاج في شي تمرين اولا في شي يعني بروبليماتيك كنحلها، فخاصني نعرف فين هي لا كلاس مير وفين هي لا كلاس في. علاش؟ لان لا كلاس مير عندها دور ولا لا كلاس في عندها دور. بالنسبه لا كلاس مير هي il donne tout، يعني اللي في ديالها كتعطي داكشي اللي كيكون عندها، ما كتبخلش به، كتعطيه كله اللي في ديولها كو سوا لي زاتريبيو ولا لي ميثود، لان اصلا حنا كلاس قلنا كتكون من لي زاتريبيو اي لي ميثود، هادشي اللي كاين في الكلاس. فهي كتعطي كلشي اللي في ديالها. نورمالمون غتورث كلشي اللي فيه كياخذوا من عند المير ديالهم كلشي. ومن هنا غادي ندويو على ان هاد لي زاتريبيو مازال لي ميثود راهم اصلا تيكونوا في جميع لي كلاس كيكونوا بابليك، يعني غادي تورثوا غادي تشوفوا لا كلاس مير لا كلاس في. بالنسبه لي زاتريبيو فهما تيكونوا برايفت. الا ورثوهم لي كلاس في راه خاصنا نحيدوا لهذيك برايفت ونديروا ليها بروتكتد. هادشي غنشوفوه في التطبيق ديال المفهوم. دابا حنا كنشرحوا اشنا هو ليغيتاج، ومن بعد فاش غنبغوا نطبقوه في الكود غنشوفوا هاد ان لي زاتريبيو راه حنا غادي ديال لا كلاس مير كنحيدوا لهم برايفت وكنديروا لهم بروتكتد باش يتورثوا. اوكي، دونك تو سامبلومون هادشي اللي كدير لا كلاس مير انها كتعطي كلشي، كتصيفط كلشي اللي في ديالها. من بعد لا كلاس في اولا لي كلاس في سواء كانت وحده ولا بزاف، كل وحده فيهم
عندها ثلاثه الحالات. اولا هي كتيريتي كلشي، كتورث كلشي داكشي اللي عطاتها الميغ، يعني بلا ما كنكتبوا فيها داكشي اللي ورثاتو فهو تيكون فيها اوتوماتيكمون باستخدام هذا الرمز هذا. اون فوا كيكون هذا الرمز يعني كنقولوا اكس راه فيها كاع داكشي اللي كاين في الايغريك، هذه هي ايريت كلشي. ثاني نقطه مهمه هي انها il peut avoir autre chose que، يعني في لي ميثود لي زاتريب، يعني هاد الفي هادي ماشيش غير كتورث وستوب، نو كتورث تقدر يكون عندها شي حاجه اخرى زايده، كو سوا ميثود خاصه بها ما كانش عند الميغ ديالها، او لا اتريبيو خاص بها ما كانش عند الميغ ديالها. وي ممكن يكون فيها. ثالث حاله اللي هي il peut modifier ce qu'elle a hérité، يعني ان هاد لا كلاس في ما كتقتصرش على انها كتورث داكشي من عند الميغ ديالها وتتخليه هكاك، نو تقدر تخليه الا بغات، تقدر تموديفي فيه الا احتاجت. دونك هنا هذا هو المرحله الثالثه، انها تقدر تبدل في داكشي اللي ورثات. يعني باختصار لا كلاس ميغ كتعطي كلشي اللي في ديولها، لي كلاس في كياخذوا داكشي، بغاو يخلوه هكاك كيخليوه، بغاو يبدلوا فيه كيبدلوا، وكيقدروا حتى يزيدوا حوايج اخرى. دونك نعطيكم ليكزامبل. هنا مثلا فوالا، هنا درنا اكزامبل ديال لا كلاس بيرسون. بيرسون عنده لو نون والبرينون ودات نيسونس، وفيه واحد لا ميثود اللي غنسميوها افيشي انفو، الدور ديالها ولا فيشاج ديال هاد المعلومات هادو. ومن بعد صاوبنا واحد لا كلاس اليف اللي زدنا فيه. دونك ديجا حنا دوزنا هاد الفلاش، يعني قلنا بان اليف ايت اون بيرسون، هذا هي كتقرا بحال هكا، اليف ايت اون بيرسون. فاوتوماتيكمون كنقولوا بان اليف راه عنده نو، عنده برينون، عنده دات نيسونس، عنده افيشي انفو، هادو ورثهم ما كنحتاجوش نكتبوهم عاوتاني، كو سوا في هاد الديزاين يعني في الشيما رسما، اولا حتى في الكود، حتى في الكود الا داكشي اللي ورث بلا ما تنكتبوه راه كيورثهم. كتنفعنا هاد السهم هذا والترجمه ديالو من بعد في الكود. فهنا الا كتبت شي حاجه يعني هادو دي زاتريبيو خاصين دازوا المرحله الثانيه تاع ان ليليف او لا كلاس في قدرات يكونوا عندها معلومات خاصه بها اللي هو الكود او لا موين اللي ما كتعرفهمش لا كلاس ميغ ديالها، هاوي نقدروا نكتبوها. ثاني حاجه حنا قلنا بانها ورثات افيشي انفو، يعني الا خلاتها كما ورثاتها ما نحتاجوش نعاودو نكتبوها هنا. اما الا كتبتها انايا هنا فهذا كيعني بانها راها غودي فيناتها، يعني ما خلاتهاش كيفاش ورثاتها. وهذا باين لان هنا شوفوا مثلا انا قلت لكم افيشي انفو كتافيشي لي المعلومات نون برينون و دات نيسونس. الا هاد اليف هذا مسحنا ليه هاد افيشي انفو يعني ولات عنده غير ديك اللي ورث، فغتكون ناقصه لانها كتعرف ديك اللي ورث، ها كتعرف تافيشي النون والبرينون ودات نيسونس. هادشي اللي كاين في كلاس ميغ، هادشي اللي غيورث هو. اليف ما غيمكنلوش يافيشي من بعد الكود ولا موين لانه ما وارثهمش. داكشي علاش محتاج انه يجيب ديك لا ميثود افيشي انفو اللي كانت عند لا كلاس ميغ ديالو ويعاود يبدل الكتابه ديالها باش تقدر تافيشي حتى الكود ولا موين. دونك هذا هو يعني المثال ديال هذاك النقطه الثانيه اللي قلنا انه يقدر في داكشي اللي ورث يبدل شي حاجه الا بغاها. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا البرانسيپ ديال ليغيتاج، وان شاء الله غادي نتلاقاو مع التي بي ديال كيفاش نطبقوا هذا البرانسيپ في الكود باستخدام سي شارب. الى اللقاء.